إذا كنتي منتظرة أقول لك تفضلي يجلسي فأنا ما راح أقول. لا، أنا متعودة لما أجي هنا أفضل واقفة. أجل اختصري، وش فيه؟ بنتك ناسية غرض من أغراضها في بيت ولدي؟ ولا جاية تسألين على ورقة الطلاق وش صار فيها؟ مالك حق إنك تسألني على كذبة، وأنت طول عمرك معيشني بكذب. تزوجت علي بالكذب، زوجت بنتي وسفرتها من غير ما أدري ولا أعرف عنها شيء. بعت رزقنا لأخوك ولا علمتني. كنت تدري بسالفة زواج ولدي من بنت الشغالة وكذبت علي ولا علمتني. أنت وشو؟ وشو أنت؟ كل يوم تصحى الصباح لابس لي ماسك الكذب على وجهك، تصحيني على كذبة وتنومني على كذبة. أنت وشو؟ كلك على بعضك كذبة، وجودك بحياتي كذب. أبي أوصل للمكان اللي تعرف فيه إن عيال أخوك ما يبين فيهم لا الخير ولا المعروف، قليلين أصلا، طالعين زي أمهم وأبوهم. اللي تتكلمين عنه هذا يصير أخوي. أعرفه زين. اللي طردك وباعك ورماك برا واللي زرع بروس بناته إنك الشخص الضعيف، علشان كذا هم يعاملونك بالطريقة ذي وما في حتى ذرة احترام. لا لا لا، بس كنت قاعدة أشوف معدات البيوتي سنتر وأشوف وش اللي ناقصنا. قصدك اللي ناقصك لأنه أنت قررت تفتحي لحالك بعد ما اتفقنا على كل شيء وحكينا بكل شيء. بس يلا هالقصص اسمه ونصيب. أكيد أنا بفهمك، يعني إذا ما بدك شريك وبدك تكوني لحالك. بتمنى لك النجاح من كل قلبي. أكيد تتمنى لي النجاح والخير؟ أكيد غادة، نحن منا أعداء. وأنا ما زلت عند كلمتي ولا غيرت رأيي، وأنت شريكة معي في المشروع. أنت عم تحكي جد؟ صحيح إن حنا مو بأعداء، بس هذا ما يعني إنه يكون بيننا مزح. طبعاً صحيح. لا، بس أقول أولدي طلع متزوج بنت الخدم وولده مات ورجع طلق مرة ثانية. أكيد في واحد مسؤول عن هالنحس هذا. هلا هيدا اللي طلع معك إنه أنا صرت نحس بحياتكم؟ والله عاد اللي بيته من زجاج يا حبيبتي ما يحذف الناس بحجارة. سي سيتو بلي أنا شو غيان مجدد. أوكي.